السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن مرض السيلان، وده بتنقله بكتيريا. يعني المرض ده مرض بكتيري، وهذا الميكروب ينتقل عن طريق العلاقات الجنسية. الميكروب ده مع الأسف أكتر ميكروب منتشر على مستوى العالم، ينتقل عن طريق الجنس. وهذا الميكروب بيؤثر على الرجال وعلى النساء أيضا. فترة الحضانة من حوالي 3 أيام ل7 أيام. الميكروب ده اسمه نيسيريا جونوكوكس، وأساسا لما بيصيب الرجال عادة بيؤدي إلى التهابات في مجرى البول، والرجل بيشعر بآلام في القضيب، وفي نفس الوقت ممكن ينزل صديد عن طريق مجرى البول، وبيحصل آلام في الخصيتين، وبعض الأحيان بيحصل التهابات في البروستاتا والتهابات في البربخ، وممكن ده يؤدي إلى ارتفاع في درجة الحرارة. وفي حالة إذا كان هذا الشخص بيمارس الجنس الفموي، فممكن هذا الميكروب يؤثر على الحلق ويعمل التهابات في الحلق، وممكن يصل إلى التهابات في الحنجرة. وإذا كان في جنس عن طريق الشرج ممكن يؤدي إلى التهابات في المستقيم. أيضا لو الشخص ده لمس المنطقة المصابة وحط إيده مثلا على عينه، ممكن ده يؤدي إلى التهابات في العين. إذا هذا الميكروب بينتقل زي ما اتفقنا عن طريق الجنس، وبيصيب عدة أماكن، ونبقى فاهمين ان هو ممكن يؤدي الى العقم عند الرجال. طيب، بالنسبة لطرق العدوى، هو ايضا ممكن ينتقل عن طريق الحمامات الملوثة، وخصوصا الحمامات العامة. طيب، بالنسبة للنساء الأعراض ما بتبانش في كل السيدات المصابات. يعني بالنسبة للرجال 80% من الرجال بيحسوا بالأعراض، إنما بالنسبة للنساء ممكن من 30 ل 60% من النساء ممكن ما يظهرش عندهم الأعراض خالص. لكن اللي بتظهر عندهم الأعراض من السيدات ممكن يحصل التهابات أيضا في مجرى البول، التهابات في عنق الرحم، وجود إفرازات مهبلية صديدية، وممكن ده يؤدي إلى التهابات في الحوض، ممكن يحصل عقم عند السيدات، ممكن يحصل حمل خارج الرحم. كل دي أعراض بتصيب السيدات، وزي ما اتفقنا سواء عند السيدات أو عند الرجال مش كل الناس بتشعر بالأعراض. يعني ممكن يكون عندها سيلان ولكن لا تشعر بالأعراض. طبعا دي مشكلة خطيرة بتؤدي إلى انتشار الميكروب أكتر وأكتر. طيب، بالنسبة للفحوصات احنا بناخد مسحة من مجرى البول بالنسبة للرجال، أو مسحة من عنق الرحم بنحطها على الميكروسكوب، بيبان الميكروب. قليل لما بنعمل مزرعة، لأن بيبان على طول الميكروب من هذه المساحات. احنا بنعمل التحاليل دهيت في فترة الأعراض عادة ولغاية 6 أسابيع. يعني لو المريض ده في خلال 6 أسابيع من العدوى وطلع سلبي، يبقى ما عندوش سيلان. لو في عنده أعراض وفي خلال ال6 أسابيع طلع إيجابي، يبقى أكيد عنده مرض السيلان. نلاحظ ان من بعض المضاعفات بتاعة المرض ده هو انه ممكن يؤدي الى التهابات في صمامات القلب، وممكن يؤدي الى ان هذا الميكروب يؤدي الى متلازمة معينة بتحصل حوالين الانسجة بتاعة الكبد، يعني في الجزء العلوي من الجهة اليمنى من البطن، وحوالين الحجاب الحاجز، ونسميها دي فيتس هاج كيورتيس سندروم. طبعا دي من ضمن المضاعفات بتاعه هذا المرض. طيب، ايه هي
طرق علاج هذا المرض. من طرق العلاج هذا المرض اول حاجة بننصح باستخدام الواقي الذكري، لكن طبعا مش في كل الحالات بيجيب نتيجة 100% وقاية. بننصح بعدم العلاقات الجنسية اللي هي العشوائية. طبعا احنا زي ما اتفقنا بالنسبة للحمامات، لان احنا قلنا ان هو بينتقل عن طريق الحمامات العامة، ناخد بالنا كويس وناخد الاجراءات الوقائية عشان ما يحصلناش عدوى. بالنسبة للعلاج، مضادات حيوية كتيرة بتأثر وبتقتل هذا الميكروب، منها البنسلين، ومنها الأموكسيسيلين، ومنها الأمبسيلين، ومنها الليفوفلوكساسين والسيبروفلوكساسين. إذا في مضادات كتير بتأثر على هذا الميكروب وبتموت هذا الميكروب، ولكن لازم ناخد فترة كويسة في العلاج كافية ان احنا نتخلص من هذا الميكروب. وايضا من ضمن التدابير اللازمة ان احنا نمتنع عن الجنس في خلال فترة الاسبوع اللي احنا اساسا بناخد العلاجات فيه. وايضا من ضمن التدابير ان احنا نعالج الشريك الاخر. يعني هنفترض مثلا ان الزوج هو اللي بيتعالج، لا، لازم كمان نعالج الزوجة، ولازم نعالج الشركاء الجنسيين الاخرين، والا مفيش فايدة، لان هو ممكن تحصل عدوى مرة واثنين وثلاثة واربعة، وزي ما اتفقنا هو من ضمن اكتر الامراض المنتشرة جنسيا، وبالتالي يجب علاج جميع الافراد اللي هم بيشارك الجنس مع هذا الشخص. مع الاسف في الاونة الاخيرة ظهرت بعض الميكروبات من السيلان اللي هي لا تستجيب للمضادات الحيوية العادية، وابتدت تقاوم المضادات الحيوية. طبعا العلماء بيعملوا ابحاث في هذه الحالات على اساس، لان طبعا لو الميكروب ده حصل له مقاومة ده هيعمل مشكلة على مستوى العالم. من ضمن الحاجات ايضا اللي احنا لازم نلفت النظر ليها ان الميكروب ده لما بيظهر لازم نفحص الشخص للامراض التانية الجنسية، زي مرض نقص المناعة اللي هو الايدز، زي فيروس بيه الكبدي، زي الكلاميديا. كل الحاجات دي كلها زي السيلان، لازم نبقى نعرف هل المريض ده عنده امراض اخرى جنسية ولا لا. طيب بالنسبة للأم المصابة، ممكن أيضا تصيب الطفل المولود، بيحصل له حاجة اسمها رمد وليدي، يعني التهابات شديدة في العين. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.